أهلا ومرحبا بكم الناس الكل. وصفتنا لليوم هي بيتزا roulée أو لفائف البيتزا، من أسهل وأبن ما تجربوا. استعملت نفس العجينة اللي حضرتها في الفيديو اللي فات متاع الخبز المنفوخ في ال four، خليت لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف إذا ما زلتوا ما شفتوهش. عملت لكم زوز أنواع، بيتزا roulée بالدجاج والخضرة وبيتزا roulée بالتن. وكما تراو تجي بيتزا خفيفة وطرية نودكم وما نشهيكم. يلا نشوفوا الطريقة مع بعضنا. نبداو بتحضير المكونات اللي حطيتهم في البيتزا. بالنسبة للنوع الأول بديت بتطيب الدجاج اللي استعملته. في مقلة حطيت شوية زيت نباتي وخليته يسخن، من بعد حطيت شرائح دجاج مفوحين بالمسبق بالقارص وملح وفلفل أكحل. خليته يتقلى مليح من الجهتين لين يطيبوا يحمر مدة 5 ل 7 دقائق تقريبا. كيف يطيب الدجاج نخرجوه ونخليوه على جنب. نستعملوا نفس المقلة لتطيب الخضرة متاعنا. حطيت بصل وفلفل ألوان مقصوصين وخليتهم يتذبلوا، زدتهم قرع أخضر مقصوص جويد وقعدت نحرك فيهم. بعديك زدتهم فص ثوم مقصوص جويد وشوية ملح. خليتهم يطيبوا على نار هادية من غير ما زدتهم حتى ماء لمدة 8 دقائق تقريبا. كيف تطيب الخضرة نخرجوهم من المقلة ونخليوهم على جنب. نتعداو توا لتشكيل البيتزا. تنجموا تستعملوا عجينة بيتزا حاضرة وإلا تحضروها وحدكم. أنا استعملت نفس العجينة اللي حضرتها معاكم في الفيديو اللي فات. حطيت شوية فرينه وسميد ارطب على ال plan de travail، مهم ياسر باش من بعد البيتزا تتروله بسهولة وما تلصقلناش. خذيت كعبوره العجينة وحطيت فوقها شوية سميد ارطب وحليتها بالقلقال. من بعد حطيت فوقها sauce tomate، الدجاج اللي حضرته قصيته مكعبات، الخضر اللي طيبتها من الاول، زيتون أكحل وأخضر مقصوصين، جبن موتزاريلا râpé، وزدت جبن شرائح راهو اختياري. من بعد حاولت نرولي البيتزا بسياسة بالطريقة هذه. وقصيتها ل des morceaux مش عراض برشا بسكينة تكون ماضية بالقدا. وحطيتهم في طبق ال four. تنجموا تزيدوا زينوهم من الفوق بشوية زيتون. ونطيبوهم في four مسخن بالمسبق على أقصى درجة حرارة. انتم وال four متاعكم. انا حطيتها على 250 درجة، ال four يشعل من الفوق واللوطة لمدة 7 ل 10 دقائق. راهو في ساعة يطيبوا ما يستحقوش برشا وقت. كملت بنفس الطريقة النوع الثاني متاع بيتزا roulée. حليت كعبورة العجينة بالقلقال وحطيت فوقها sauce tomate، تن، زيتون أكحل وأخضر مقصوصين، جبن موتزاريلا وجبن شرائح. روليتها بنفس الطريقة وقصيتها ل des morceaux. وحطيتهم في طبق ال four. زينتهم من الفوق بشوية جبن وزيتون وحطيتهم يطيبوا في ال four على نفس درجة الحرارة 250 درجة، ال four يشعل من الفوق واللوطة. البيتزا roulée متاعنا حضرت بصراحة ياسر بنينة وخفيفة وزيد سهلة في التقديم، وال pâte خفيفة وهشوشة وكجبن الذايب. نودكم وما نشهيكم. ان شاء الله وصفتنا لليوم تكون عجبتكم وان شاء الله تجربوها. نتقابلوا باذن الله في الوصفة القادمة.